نحن كتير سعيدين بوجودك معنا اليوم، وكتير انبسطنا بالتكريم لحضرتك وبتستاهلي انت. بدنا كلمة منك لشركة All Indeed. هلا اول شيء بقول ان شاء الله الف مبروك وعاية الرزق لشركة All Indeed. يعني هي الشركة كثير فكرتها حلوة وكثير مهمة ومنوعه بموضوع ال social media وموضوع الاستثمار، يعني منصة كثير مهمة ونحن كثير محتاجينها. وشكرا لكم على تكريمي وعلى اللمة الحلوة بوجود الفنانين كبار وتكريمهم، ويا رب يعني خطوة حلوة ونحن عائلة وحده، لانه نحن وجهان لعمله وحده، نحن بحاجتكم وانتم بحاجة كمان لنكون موجودين معكم على هالمنصه الرائعة. انه يا رب هيك خطوة حلوة وآية الرزق ان شاء الله يا رب. اكيد رح يكون شغل مشترك، لانه نحن عن جد بحاجة لنكون مع بعض مشان موضوع ال social media اليوم صارت بتطور اكثر، فبحاجه لناس ولشركات مهمة انه تستلم موضوع ال social media. شكرا لكم وشكرا لوجودكم، وكثير مهمة انه كشركة يعني سباقه بعالم ال social media ومنصة استثمارية انه تكون موجودة. يعني هذا دليل انه سوريا بلشت تتعافى وبلشت تستقطب يعني اولاد بلدها اللي كانوا بالغربة وعملوا شيء كثير مهم بالغربة، انه يرجعوا يعملوا شيء كثير مهم هون.